الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، من تلك الروضة المباركة، روضة العترة، إلى بستان القرآن. نعم، لنكمل معكم سلسلة أيام مع الإمام. لم يكن الدرس الثاني من دروس الدورة التربوية للأنصار مجرد انتقال من مجلس إلى مجلس آخر، بل كان ارتحالا من نور إلى نور، من مشكاة العترة الطاهرة وحب آل البيت إلى مصباح القرآن وجهاد الصحابة عليهم السلام ورضي الله عنهم وأرضاهم. وكأن الإمام التهامي عليه السلام لما فرغ من مجلسه سلم قلوب الأنصار زكية طيعة إلى صاحب الفهم الثاقب والعلم الراسخ، إلى من يفك مغاليق الآيات ويفتح أبواب البصيرة ويبين سنن الطريق ويسلك بنا سبيل الجهاد من الآية إلى الواقع. فكانت قلوبنا كالأرض الممهدة والآيات كالغيث المبارك النازل عليها. لتبتدئ معنا روضة التفسير، فهنا تقدم إلى صدر المجلس الشيخ الهمام والمفتي والعالم الرباني أبو داود عبد الرحمن الحسامي، فجلس في مقام أذن له به الإمام، مقام تفويض من وارث النبوة إلى حامل الأمانة. نعم يا أخواني، وهنا دعونا نقف بكم عند هذه الشخصية التي قدمها السيد الشريف حسن التهامي. من هو الشيخ المفتي أبو داود الحسامي؟ من هو هذا الرجل؟ نعم يا أخواني، هو العالم الرباني، فاروق الدعوة ومنظرها الثاني، ومفتي حركة الأنصار، وصاحب سر الإمام التهامي، وأحد الأركان الأربعة في بنيان الحركة القيادي. نعم يا أخواني، تجدوه حيي جم التواضع، تروا فيه سكينة العلماء وزهد العارفين، كأنك تراه بعث إلينا به من زمن الصدر الأول. أعطاه الله فصاحة وبلاغة ولسانا للحق ناطقا وللباطل لاجما. نعم، له فتاوى راسخة في علم عز على كثير من العلماء وتعثرت فيه دروب الأفهام، علم آخر الزمان وما يكتنف ذلك العلم من دقائق ومجريات وفتن وتحولات، فقد كان له فيه نظر نادر واستنباط سديد، حفظ له منه ما يقارب 2000 فتوى. نعم يا أخواني، تشهد له ببصيرة واثقة وقدم ثابتة في مواقع الفتن وأحداثها، وإذا تحدث نعم أبصرت النور يتجلى في قسمات وجهه، وإذا فسر القرآن رأيت البيان ينهمر كالماء العذب. لا تشك أنه ممن وهبوا الفهم الخاص في التنزيل وتفسير القرآن الكريم. نعم، حتى قال فيه الإمام التهامي عليه السلام: الشيخ أبو داود الحسامي أعلم أهل الأرض بالتفسير كما أعلم. نعم، ثم قال في موقف آخر مطمئنا إلى هذا الركن ما معناه: ما دام أبو داود الحسامي في هذه الحركة فلا خوف عليها بإذن الله. نعم يا أخواني، وقد رأينا هذا واقعا أمام أعيننا. نعم، فكيف لا تتهيأ القلوب لمجلسه وقد قدمه الإمام بهذه الشهادة؟
وكيف لا تنفتح له الأرواح وهو ترجمان القرآن في هذا الزمان. نعم، بحر لا ساحل له، وأمين سر الإمام في الإلهام، فما إن بدأ وفتح المصحف حتى شع النور، وكأنك تسمع تكبيرات الصحابة في المعركة، وصهيل الخيل في الميدان، وصليل السيوف وقرعها وهي تضرب الكفار. نعم، وكأنك ترى الغبار يتصاعد ويعلو المعركة، وكأنك تستشعر وجود الملائكة ونزولها لنصرة أهل بدر. نعم يا أخواني، فقد كان للشيخ أسلوبه الخاص في استحضار المشاهد القرآنية والسير العطرة، فلا يكاد يقرأ آية حتى تكتمل أمام أعيننا صورة حية. نعم، لا يكتفي بالشرح الظاهري، بل يغوص في أعماق المعاني ليأتي لنا بمكنونها وجواهرها، ويسقطها على أرض الواقع، على واقع الأنصار، على واقع الدعوة. نعم، فنراها كأنها تتنزل غضة طرية. نعم، فنرى فيها كيف أغاث الله عباده بجنود لم يروها، كيف نصرهم ورمى بسواعدهم، كيف ثبت أقدامهم وأنزل السكينة عليهم. نعم يا أخواني، وعن القرب من الله واستشعار معيته والسمع والطاعة كان دائما ما يفتتح كل دورة بهذه الدروس وهذه المواضيع العطرة، دائما ما يعلق القلوب بالله عز وجل. نعم، فكان دائما ما يتكلم عن القرب من الله عز وجل واستشعار معية في كل آن، في كل لحظة، في كل موقف، والسمع والطاعة للقيادة. وكذلك تناول ما حدث للصحابة من أحوال من الغنائم، وكذلك سلط الضوء على فتنة المال والأولاد، ثم جاء على الخيول. نعم، فاستحضر أسماءها وصفاتها وهيبتها وألوانها وأنواعها. نعم، ثم تحدث عن الجماعة، عن صف واحد لله، عن قلوب بايعت وألسنة صدقت، وعن حال الصحابة في شدة الحر وقلة الزاد وصدق الثبات. ومن بين ثنايا تلك الدروس كان يتجلى بوضوح التوجيه العملي للحياة من طاعة لله ورسوله إلى التواضع والحكمة في القيادة والشورى وحسن الخلق، مستحضرا بذلك سيرة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم في التأليف بين قلوب الصحابة، بين المهاجرين والأنصار. نعم، وكان في كل لحظة يشدنا بقوة الإيمان وأهمية الوحدة، ويبرز لنا كيف أن الصبر والثبات حتى لو قل عدد المؤمنين كفيلان بأن يجعل الحق ينتصر على الباطل، وأن النصر لا يكون إلا بيد الله جل جلاله. ثم أرانا أنفسنا في تلك الآيات وفي تلك الأحداث وفي تلك الوقائع، فلم نعد نقرأها كتاريخ، بل كابتلاء قائم ونداء ما زال مفتوحا. وكأن الشيخ الحسامي لا يكتفي بمعاني الجهاد الكبرى، بل غاص بنا في دقائق التفاصيل حتى ما سمعنا أحدا أتى بما أتى لنا به. كم سمعنا من العلماء، كم سمعنا من المفسرين، كم قرأنا من الكتب في التفسير، ولكن تناول الشيخ الحسامي لتلك الآيات كان فريدا جدا. نعم يا أخواني، فقد حدثنا وكان بحرا لا ساحل له، ينتقل بنا من آية إلى آية، ومن مشهد إلى مشهد، ومن موقف إلى موقف، يربط القديم بالجديد ويرى ما لا نراه، كأنه يقرأ القرآن
بعين لا نعرفها. لم يكن ذلك الدرس شرحا نظريا، بل كان درس ولاء وبراء ونصرة وفداء واستعداد وبذل. نعم، فقد علمنا أن الولاء ليس دعوة بل تضحية، وأن البراء من أعداء الله يبدأ من القلب ويترجم بالموقف. نعم، وأن النصرة تحتاج مالا ونفسا لا شعارا ولسانا فقط. نعم، فمن بخل بماله أو تهرب بنفسه فليراجع صدقه في حمل الراية. نعم يا أخواني، فقد وجدناه كما وصفه الإمام ترجمان القرآن وبحر المعاني وفتوح العارفين، وجدناها كلها فيه، كل آية على لسانه تحيا وتتجلى وتتكشف كأنما أذن الله له بفهم خاص لا تراه في الكتب. نعم، ولا تسمعه من العلماء. كان قلبه دائما معلقا بالوحي، ولسانه يفيض بالبيان، ونظره دائما كان في حال هذه الأمة، فكره وتأمله. نعم يا أخواني، فوالله ما جلسنا معه تلك الأيام إلا وشعرنا أننا تحت ظل خيمة من خيام بدر، أو على أطراف تبوك، أو في الصفوف الأولى من جيش الإمام المهدي عليه السلام. نعم، ما كان درسا بل كان مشهدا حيا رأينا فيه بدرا تتكرر، وسيوفا تجحذ، وقلوبا تصفو، وأرواحا تتعلق بالله، وجباها قد سجدت لله. نعم، وأنفسا قد وهبت لله عز وجل شهادة أو نصرا. وكأن الشيخ أبو داود الحسامي ما جلس في ذلك المجلس إلا لينهض بقلوبنا، ليعلمها كيف تعيش مع الله، وكيف تقاتل لله، وكيف تموت لله، ثم تبعث بين يديه بشرف النصرة والبيعة والصبر والثبات. نعم يا أخواني، فقد خرجنا من تلك الدروس وكأننا خرجنا من بدر، والغبار لا يزال على الأكتاف. فهنيئا لمن شهد تلك الدروس، وهنيئا لمن وعاها، وهنيئا لمن صدق وثبت بعدها. نعم يا أنصار الإمام، كونوا كما أراد الله، كونوا كما أراد الله، سيوفا لا تغمد، وقلوبا لا تلين، وصفوفا لا تتزحزح. استمسكوا بالحبل فإنه متين، وتهيئوا لما هو آت فإنه قريب. نعم، فالحمد لله الذي جعل لنا من كتابه نورا، ومن عباده الصالحين هداة ومصابيح. الحمد لله الذي أكرمنا بمثل هذا العالم، الذي إن تكلم سمعنا منه دوي الوحي، وإن فسر رأينا أنوار الحق تتفتح كالأزهار في الربيع. فالحمد لله الذي أكرمنا بتلك المجالس، الحمد لله الذي جمعنا على القرآن والجهاد والنصرة، فالحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الحمد لله الذي هدانا لهذا، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وبإذنه جل جلاله نواصل معكم هذه السلسلة الطيبة، أيام مع الإمام. نعم، لننتقل بكم إلى درس من أسمى الدروس، درس الإيمان واليقين، مع الشيخ الهمام وصاحب الإمام الشيخ خالد أبو الرجال، جزاه الله عنا خير الجزاء. فإلى ذلكم اللقاء. الله أكبر، أمت أمت، الله أكبر، أمت أمت، الله أكبر، أمت أمت. لبيك يا ابن بنت رسول الله، لبيك لبيك لبيك. ولسوف ترفع بالكرامة أمتان هي بانتظارك في المقام الطاهر،
فيها رجال ناصروك وإنهم من خير أنساب وخير عشائر. ولسوف ترفع بالكرامة أمتان هي بانتظارك في المقام الطاهر.